Hello everyone, welcome back to our channel. في فيديو النهاردة مريم صاحبتي هتجرب الأكلات الهندية لأول مرة. ازيكم؟ امبارح كان عيد ميلادي. النهارده ميار قررت ان هي تتبسط وتبسطني. هبسطك والله. وهنجرب حاجات حلوه قوي. خايفه. اتفضلي يا ميار. تثق فيا. بصي يا ستي، ده تشيكن باتر تشيكن المفضل بالنسبة لي، ماشي عشان كده حطيته في الطبق هندي. ماشي وده شريمب تيكا مسلة، ده كشميري بولاو، رز على طريقة كشميرية. ماشي وده الباني بوري هناكله بقى ايه في النقنقة بعدين واحنا سهرانين على فيلم سخيف. ماشي. يلا غرفي، كل انتي الأول. هو ده ايه؟ ده كارملايزد اونيون. يس، ومكسرات. انا واخده بالي من المكسرات، لا الصرف باين. والله تعبت. يعني انا نسيت اقول لك ان انا ما بحبش الزبيب. دي حاجة كانت المفروض تفتكريها من امبارح. بس عادي عادي. نبدأ بالرز من غير اي اضافات. اوكي يا عم مراد مكرم. لا ماما ما توجعيش بطني. ما توجعيش بطني. بالمكسرات بقى. صعب جدا ان انت تطلع المكسرات من غير زبيب. ما كنتش قلت لي ما تاكليش زبيب. بصراحة كنت هحط في الحالتين بس يلا. كويس. كويس بس. انا واقفة من الصبح عشان كويس بس. ما تخلينيش اقول لك كلام مش حلو. خلاص خليك كويس. ما تجربيه مع الفراخ او الجمبري بقى. ماشي. بعد الزبيب ده عني. تقييمي للرز حلو. ندوق المفضله بالنسبه لك. مفضله بالنسبه لي اوه لا لا. دي طبعا حاجه كبيره، بس انا حبيت. هو ايه الابيض ده؟ قشطة. مفيش مشكله. ده باين انه هيعملها ولا ايه ويحب الهندي. هنجرب بقى ده بالرز زي ما انتوا بتاكلوه، صح كده؟ اي حبيبي. نحط صوص. بداية حلوة، والفراخ حلوة قوي. نجرب الشريمب. هات المعلقة دي عشان ما نعكش. ده هيبقى بنفس الطعم؟ لا المفروض لا. متأكدة؟ ايوه ده جمبري يعني حتى لو مش هيبقى نفس الطعم. شكلك هتعمليها ولا ايه؟ انا كنت جايه النهارده عشان اتنمر على ميار، مش لاقي حاجه اتنمر عليها، بس اعتقد ده هتنمر. محاولات كتير لإقناع مريم عشان تجرب الباني بوري، وبعد وقت طويل أخيرا اقتنعت. لا مش متخيله بجد ان انا هعمل كده والله العظيم. وفي بقك بقى كلها عشان ما بتتقطمش.
قلت لك التمر احلى. اخص عليك. اقسم بالله لا. التمر لا، احلى بجد. بكتير. انا وافق قليل. ده ساقع. هو محطوط حلو. شربات. ده حلو يا مري، حلو يبقى ساقع. ليه ملوش ريحه؟ لا ده انت الحاسه فقدتيها بعد البانيبوري. او كورونا. انت فقدتي. لا انا كنت شامه كويس. المفروض يبقى ريحته متضايقه على اسمه ايه التاني ده، حبهان، مش زي بتاع المحلات اتليست. السكوت ده بيقلقني. السكوت ده بيوترني. طالما كملت يبقى حلو. الفراخ اعملها في بيتنا. حلو ده. الرز اعمله في بيتنا بس يبقى سخن. كانت مقفوره في المكسرات يعني، اللي هو عشان جايه لها ضيفه يعني، بس هو في افوره كرم. يعني. المكسرات كانت اكتر من الرز والزبيب، فمش حلو. الجمبري لو ما فيش غيره لا هو حلو بس مش ستايل. اوكي. كان في ايه تاني؟ الجلاب جامون الحلو. حلو اخره 2 فعلا تقيل. بالظبط. دي الرابعه. واحده في الرابعه خد مرنا. هتلزق. اوكي. اسمه ايه بقى؟ بانيبوري. باني بوري. بطالب الهند كلها تبطل تعمل الباني بوري بجد. يعني ده طلب مني شخصي، بطل. وانتي كمان بطل. حلو جدا. هاي صداقتنا البانيبوري. باني بوري سيء. انا اسفه سيء قوي. ده كان ملخص تجربة مريم في الأكلات الهندية. لو انتوا جربتوا أكلات من الهند، ايه أكتر أكل عجبتكم وايه الأكلة اللي ما عجبتكوش؟ ولحد ما اشوفكم المرة الجاية ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وفولو أس على التيك توك وعلى انستجرام. سلام.